بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. أما بعد، أهلا بكم أعزائي قسم السنة الثانية متوسط في هذا العدد الجديد. اليوم بإذن الله تعالى سوف نقوم بحل النموذج رقم 2 تحضيرا للفرض الثالث في مادة العلوم الطبيعية. أتمنى أن تستفيدوا معنا أعزائي. في حال فتكن النموذج الأول سوف تجدونه في مربع الوصف أو أي علامة تعجب المقلوبة. عودوا إليه، نموذج رائع جدا أعزائي، أنصحكم أن تذهبوا إليه وتراجعوا من خلاله. بالتوفيق أعزائي. لا تبخلوا علينا باللايك من البداية، اللايك ثم اللايك ثم اللايك. هل نصل إلى 1000 لايك مثل المقطع السابق؟ أنتم لها أعزائي التلاميذ. إذا أعزائي، من البداية حاولوا أن تشتركوا في قناتنا. في حال أعجبك الفيديو أول مرة تتابعنا، أبوني سبسكرايب فعل الجرس لكي تتوصل بكل جديد نطرحه، وانشروا المقطع إلى زملائكم وأصدقائكم لكي يستفيدوا هم أيضا، فالدال على الخير كفاعله. إذا لم تريد أن تنشر، ليس لديك الوقت، ضع لايك واليوتيوب سوف ينشره نيابة عنك. بدون أن أطيل عليكم، let's get started. الآن تابعوا معي أعزائي التلاميذ التمرين الأول. إذا كما جرت العادة سوف نستعرض التمارين ثم نقوم بحلها مباشرة، وهكذا إلى أن نصل إلى الوضعية الإدماجية. سوف يكون لدينا تمرينين ووضعية إدماجية. هذه هي النموذجية الخاصة بالفروض وحتى الاختبارات، فقط أن الفروض مخففة عن الاختبارات. ركزوا معي جيدا أعزائي التلاميذ. التمرين الأول: يتكاثر الضفدع الأخضر ما بين شهري مارس وآفريل، حيث يبحث كل من الذكر والأنثى على التجمعات المائية المناسبة لإتمام عملية وضع البيض والإخصاب لإنتاج أفراد جديدة. كما ترون الصورة موضحة أمامكم، من غاية وضع البيض إلى الجنين، إلى ضفدع يافع، إلى غاية يصبح له أرجل، إلى غاية أنه يصبح يتنفس، ثم ضفدع غير بالغ يعني، إلى غاية ضفدع بالغ كبير. يعني هذه دورة حياة الضفدع. عدد البيوض الموضوعة هنا 10,000 بيضة. عدد البيوض المخصبة يعني النصف 5,000 بيضة. عدد الشراغيف يعني اللي يبقى إلى 2000، ثم اللي يحيا ويوصلوا في الأخير هم 80 تقريبا. هذه هي. إذا هذا ضفدعة واحدة، فما بالك ببقية الضفادع. إذا أولا، اذكر نمط الإلقاح عند الضفدع. ثانيا، أين يتطور الجنين عند الضفدع؟ ثالثا، ما سبب قلة الأفراد البالغة كما هو موضح؟ شوفوا من عدد البيوض، شوفوا شحال ولاو الأفراد البالغة. ما سبب قلة الأفراد البالغة مقارنة بعدد البيوض التي تضعها أنثى الضفدع؟ سنفسر ذلك. رابعا، استنتج استراتيجية التكاثر المستعملة عند الضفدع. إذا هذا هو التمرين الأول أعزائي التلاميذ، أتمنى لكم التوفيق. إذا نبدأ في حله. إذا يجب أن نوظف مكتسباتنا القبلية ونستعين بالسندات في نفس الوقت أعزائي التلاميذ. أولا، اذكر نمط الإلقاح عند الضفدع. واضح. إذا نمط الإلقاح هو إلقاح خارجي، إذا ليس داخلي، إذا خارجي، يكون في الخارج. أين يتطور الجنين عند الضفدع؟ إذا يتطور في الماء، يعني في بيوضه في الماء، يعني ليس داخل الأنثى. واضح. إذا خارج الأنثى في الماء في البيض. ثالثا، ما سبب قلة الأفراد البالغة مقارنة بعدد البيوض التي تضعها أنثى الضفدع؟ السبب يا أعزائي، أولا لأن بعضها لا يلقح، قد لا يلقح البعض. السبب الثاني أن البعض الآخر يفترس من بعض الكائنات الحية الموجودة في البرك المائية. والسبب الآخر والذي يحدث كثيرا هو أنها تموت، يعني البقية يموتون للأسف، ماشي مكتوب لهم يعيشوا. هذه هي. رابعا، استنتج استراتيجية التكاثر المستعملة عند الضفدع. ما هي الاستراتيجية التي ينتهجها الضفادع لكي تتكاثر؟ إذا الاستراتيجية هي وضع عدد كبير من الأنسال دون الرعاية والحماية، كما هو موضح في الوثيقة، يعني في الصورة الماثلة أمامكم. يعني يضعون البيوض، يجي الذكر يلقحها ويخلوها ويروحوا، ومن بعد هي تدبر راسها حتى تكبر وتعتمد على روحها. بهذه الطريقة أعزائي التلاميذ. بهذا قمنا بحل التمرين الأول. ننتقل مباشرة إلى التمرين الثاني. تابعوا معي. أخبرت أباك أن المملكة الحيوانية تنقسم إلى شعب وإلى صفوف، فقدم لك هذه الحيوانات لتصنفها له. أعطاك حمار، خفاش، سردين، أفعى، ذبابة. أولا، هل يمكن تصنيف هذه الحيوانات في نوع واحد؟ برر إجابتك. ثانيا، أكمل الجدول الموالي. أعطانا الجدول، أعطانا الشعبة والصف تاع كل حيوان، هي نفسها الحيوانات الموضحة في الصور.
إذا هل يمكن تصنيف هذه الحيوانات في نوع واحد؟ إذا واضح أنه لا يمكن تصنيف هذه الحيوانات في نوع واحد، مختلفة عن بعضها البعض اختلافا تاما. وجب الحبار للأفعى ولا للذبابة كاع، الخفاش للسردين، فهمتوا؟ أفعى ما يجوش أصلا، ما يجوش حتى التكاثر بيناتهم ما يجيش. إذا السبب إذا أعزائي نبرر الإجابة لأنها لا تحقق معياري الانتماء إلى النوع، ماشي من نفس النوع أصلا، فهمتوا؟ ماشي من نفس الفصائل. أيوة، أيوة، وهي التشابه المورفولوجي باينة، والتلاقح يعني حتى كيف يتلاقحوا بيناتهم ما كاش منها، مع إعطاء فرض خصب يعني جنسيا ما يقدوش يعني أصلا حتى أنهم يتناسلوا باش يعطونا فرض، ما كاش. إذا واضح جدا أعزائي التلاميذ، إذا أنت تقدر تقول له لا تحقق معيارين الانتماء إلى النوع أو التشابه المورفولوجي، يعني التشابه المورفولوجي ما كاش بيناتهم، ما يقدروش يتكاثروا ولا يتلاقحوا إلى غير ذلك. إذا لدينا هذا الجدول أعزائي التلاميذ، كبرناه كما ترونه أمامكم. لدينا الحيوان حبار، خفاش، سردين، أفعى، ذبابة. إذا نحدد الشعب نتاع كل حيوان والصف نتاعو. إذا الحبار هو من الرخويات، واضح جدا. الخفاش إذا من الفقاريات وهو في صف الثدييات. السردين من الفقاريات أيضا لكنه في صنف الأسماك، الصنف نتاعو يعني قد نقول الصف للصنف. الأفعى أيضا هي من الفقاريات لكنها من الزواحف. الذبابة جيد، هي من مفصليات الأرجل، هي في الحشرات يعني لو بغينا نصنفها. هذيك هي. خلاص أعزائي التلاميذ، إذا بهذا قمنا بحل التمرين الثاني. الآن ننتقل مباشرة إلى الوضعية الإدماجية. ركزوا معي جيدا أعزائي التلاميذ. إذا لكي تفتح الوضعية الإدماجية عزيزي التلميذ يجب أن تستعين بمكتسباتك القبلية، تقرأ السندات جيدا وتوظفها في إجابتك، وتقدم إجابات خالية من التناقض وبمصطلحات علمية واضحة، ولا تتفلسف كثيرا أعزائي التلاميذ. قدم المفيد المفيد، وتأكدوا أن الفروض ستكون مخففة، يعني لن تكون مكثفة مثل الاختبارات من ناحية الإجابات، ومن ناحية عرض الأسئلة أيضا ستكون خفيفة جدا. أصلا أنتم درستم يا ربي كما نقولوا 30 يوم، شهر من با، يعني كم درس أخذتموه في العلوم؟ 3 دروس 4 على الأكثر لا أدري، لكن تأكدوا أنها خفيفة. إذا راجعوا مليح، حضروا مليح، ركزوا معنا. نتمنى بلي راكم كبرتوا الشاشة، نتمنى بلي راكم درتوا اللايك، ما نسيتوش اللايك أعزائي التلاميذ. إذا نواصل. التعليمات، تعليمات هي عندك، احنا نقراو السندات نروحوا للتعليمات. إذا خلال زيارة استكشافية قام بها بعض السياح لمنطقة حاسي مسعود بصحراء الجزائر، وجدوا عن طريق الصدفة عددا من العينات لكائنات حية متنوعة ومتحجرة تشبه تماما كائنات تعيش حاليا في البحر الأبيض المتوسط، مما أثار نقاشا علميا حول جغرافيا القديمة لتلك المنطقة. لدينا قوقعة، بصمة ورقة نبات، بقايا لمخلب طائر، مرجان حالي، جزء من مستحاثة المرجان، وقالب داخلي للأمونيت. إذا على شكل قالب داخلي كما تشوفوا فيه، إذا يشبه القوقعة نوعا ما لكنه متحجر أيضا. إذا تعليمات اعتمادا على ما درسته والسندات المقدمة أمامك. كيف تسمي هذه العينات؟ قدم تعريفا علميا لها، نسموها نقدم تعريف بسيط لها. في نظرك ما هو تفسيرك لتواجد هذه الكائنات بصحراء الجزائر؟ ما هو السبب؟ إذا هنا راح تسترجع مكتسباتك القبلية وتقدر توظف السندات في إجابتك عادي. اذكر أهمية دراسة مثل هذه العينات بالنسبة للإنسان، ذكروا على الأقل 3. إذا على بركة الله نبدأ في الإجابة أعزائي التلاميذ. إذا كما قلنا تعتمد على مكتسباتك القبلية، مصطلحات علمية بسيطة اللي قريته توظفه، تستطيع أن تستعين بالسند أثناء طرح الإجابة. إذا نبدأ في الإجابة أعزائي التلاميذ. كيف تسمى هذه العينات؟ قدم تعريفا علميا لها. إذا هذه العينات تسمى بالمستحاثات، وهي عبارة عن بقايا أو آثار كائنات حية حيوانية ونباتية مفقودة محفوظة في طبقات الصخور الرسوبية وتشكلت في نفس الوقت معه. إذا هذا التعريف العلمي يحفظ عزيزي التلميذ. إذا هذه مستحاثات يمكن أن نذكرها، نقول مثلا مثل القوقعة، مثل القالب تاع الأمونيت هذاك. إذا كلها مستحاثات، حتى هذاك بقايا لمخلب طائر هذاك يعتبر مستحاثة كما ترون. أيضا بصمة ورقة نبات على صخور، هكم تشوفوا يعني نقشت على الصخور وغير ذلك، يعني
تم رصدها. إذن الذين يقومون بدراسة هذه الظواهر هم علماء الآثار، هم علماء الآثار أعزائي التلاميذ. إذن ثانيا، في نظرك ما هو تفسيرك لتواجد هذه الكائنات بصحراء الجزائر؟ ما هو التفسير أعزائي التلاميذ؟ إذن سبب تواجد هذه البقايا للكائنات الحية لأن الصحراء قديما كانت عبارة عن مناطق خضراء وفيها غابات وبحار وغير ذلك. وخير مثال يمكن أنكم رأيتم يعني منطقة الطاسيلي ناجر، كانت في الماضي يعني أرض خصبة وخضراء وزراعية وغير ذلك، يعني قبل آلاف السنين، يعني مرت آلاف وآلاف السنين أعزائي التلاميذ. ثالثا، أذكر أهمية دراسة مثل هذه العينات بالنسبة للإنسان. وش هي الفائدة اللي ندرسوا مثل هذه العينات أعزائي؟ الفائدة اللي نجنوها. إذن لاحظوا معي أهمية دراسة مثل هذه العينات بالنسبة لنا. أولا، التأكد من وجود الحياة منذ ملايين السنين، يعني احنا نتكلم على الديناصورات إذا رجعنا لملايين السنين كما الديناصورات مثلا، تقدم لنا معلومات عن الطبيعة الجغرافية لتلك الأزمنة، يعني كيف كان المناخ والتضاريس في ذلك الزمان. إذا رجعنا مثلا بالزمن ل10,000 سنة في تلك المنطقة، نقدر ندرس الخصائص اللي كانت تميز هذه المنطقة، يعني من ناحية المناخ، من ناحية الطقس، من ناحية التضاريس، من ناحية الطبيعة الجغرافية، يعني هل كانت نباتية صحراوية، هل كانت مائية، إلى غير ذلك. هذه هي أعزائي التلاميذ. أيضا تحديد أسباب انقراض بعض الكائنات الحية، يمكن من خلال دراسة هذه الكائنات كالقوقعات، كبقايا المخلب الطائر، كالديناصورات إلى آخره، نقدر من خلال دراستهم وتحليلهم، وكما قلت هذا عمل علماء الآثار، يقدروا يعرفوا السبب الذي أدى إلى انقراض هذه الحيوانات أو السبب الذي أدى إلى هلاكها في النهاية. يعني يقدروا أيضا يدرسوا المنطقة، يعني قد يكون نيزك، قد يكون بسبب البرد، قد يكون فيضان، قد يكون براكين، لا ندري إلى آخره. إذن أيضا التعرف على العوامل البيئية التي تؤثر على توزع الكائنات الحية. نعرف العوامل البيئية كما شرحت لكم آنفا، يعني شرحتها ضمن سياق هذا التعريف. المهم، إذن بهذا أعزائي قمنا بحل الوضعية الإدماجية، وضعية بسيطة جدا تعتمد على مكتسباتك القبلية وتوظيف السندات في حال ما كنت في حاجتها. إذن لكن هذه الوضعية تعتمد تقريبا 90% على استرجاع مكتسباتك القبلية عزيزي التلميذ، وأظن أنكم درستموها في القسم. بالتوفيق لكم أعزائي التلاميذ. إذا إلى هنا ينتهي لقائي معكم. في حال عجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بلايك. إذا أول مرة تتابع قناتنا وعجبك محتوانا، أبوني سبسكرايب، فعل الجرس لكي تتوصل بكل جديد نطرحه، وساهموا في نشر هذا الفيديو إلى زملائكم وأصدقائكم لكي يستفيدوا هم أيضا، فالدل على الخير كفاعله. إذا لم تستطع النشر ضع لايك، واليوتيوب سيتكفل بذلك كما قلت سابقا. أنتظر تعليقاتكم المحفزة في الكومنت. كان هذا كل ما لدي، على أمل اللقاء بكم في أعداد أخرى. سلام.